السلام عليكم العميرات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير وما ينقصكم خير كما العادة. الله لا يقطع علينا عادة. توحشتكم بزاف بزاف. شكرا على تعليقاتكم، شكرا على الدعم تاعكم، ربي يخليكم ليا ان شاء الله وربي يطول في عمركم. الا كنتم تشوفوا في la voix تاعي هكا اللي ندير في المونتاج، انا هذا وين كنت مقيله، هذا وين نط. توحشتكم بزاف بزاف البنات. قبل ما نبداو الفيديو ما ننساوش نصلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل صلاة وازكى السلام. L'énergie كملتها، قال لك كاين الحيلوله والعيلوله والقيلوله. الحيلوله هي مور الظهر، مور الفجر، والقيلوله مور الظهر، والعيلوله مور العصر. Alors du coup انا درت العيلوله، نوت معلة كي نرقد مور العصر غير سكتوا. المهم البنات نتمنى كامل تكونوا بخير، توحشكم بزاف بزاف. ورانا طريق في طريق la corniche ولا طريق الاخر البنات، انا ما نعرفش وهران بزاف حوجي. طريق هذيك سموها البنات، ها حبسوا ها حبسوا وين ما يقاري طريق ال port هذه غير عند داري. Alors البنات ورانا رايحين الايدن بلاج. تنجموا تقولوا هذا اول مرة رانا نروحوا، رحت البوروبول كاع، بصح une plage privée tout وين زعما الحمد لله même بوروبول قعدت à l'aise زعما كاساي زعما c'est pas. بصح ايدن بلاج رانا رايحين لها وقالوا مليحة، غادي نديكم معايا. اللي راكم تشوفوا فيا ديروا like please، ديروا like ليك ما دا ما جاب ما والو، خلوا لي تعليق شباب كيما نتوما حبيبات قلبي. البابور راه هنايا، اللي راه معول يروح نقولوا ربي يسهل لك، بصح غاد توحش الجزائر. واللي راه معول اللي راه جاي نقولوا مرحبا بك في بلادك، parce que ما كاش حاجة شابه كيما الجزائر. خلطة حسين عبارك. لا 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 كاريتا رأينا كاريتا حسين. ولدي. كاريتا راهي صارت. اي لا بلاصتك. مامي حل ال climatiseur، حل الحمان. هيا صح هيا. هيا حسين عيط لك بعد ملي نهضروا OK. سمحتوا الزغاريت، هذا ياسين كان يزغرت، ما داو مني والو، داو مني غير الزغاريت. انا نهار وانا حتى الجوارين طردوني. المهم البنات هنايا رانا في مرسى كبير وهذاك le pont على حساب ما يقولوا ناس وهران يقولوا لي، قالوا لك بلي علاه يبوطوا تما ويزغرتوا، قالك خطره كانت عروسه دايرة ال cortège وداروا الاخر وماتت العروسة تما. حكيم قال لي خرافات واسمه c'est des rumeurs، du coup ما على باليش، اكدوا لي في التعليقات الا بصح ماتت العروسة تما. على بيها كي نوصلوا تما نبوطوا même هنايا زعما في ال tunnel هنا في الماريكان يبوطوا زعما يزغرتوش، خطره درتها لهم وزغرت قلعوا حسبوا روحهم في الاستقلال. المهم البنات انا نموت على هذا الطريق، شوفي عشقي في هذا الطريق، شابه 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 بزاف. parce que علاش تفوتي على les ruines هذاك romain، تفوتوا على la côte، بلاصة بزاف بزاف شابه، من اجمل المناظر في الجزائر. البنات جينا الايدن بلاج، مش عارفه حال ما راه حكيم pour la première fois نجيها، غادي نضرب هذيك غادي نقول لكم برد الحال. C'est une plage privée في ايدن، مش عارفه نقول لكم شحال نخلصوا شحال. Can you open الاخر حال مالا هيا غادي نقول لكم ايدن plage privée. جارية جارية حتى تسكرات اللي حكيم هنا les immigrés، رحنا تاني les immigrés، جينا من المريخ. جايبين لك انا ما جبت والو، يشري ولا يبيع. هاني هنا قريمة. 8 ans ou 10 ans. السلام عليكم. 500 حنا 4 500. حنا 500 4. وريحة الماكلة. واه شفتهم صاحبي غير بشوية، ما تقلقش يا صاحبي، صاحبي غير بشوية، ما تقلقش يا صاحبي. You are not allowed باش تدخل الماكلة هنا. لا صاحبي دخلنا. صح بعد. يلا تروح. انا for the first time راني نجيها. لا ضربني. لا ايوا. والله شفنا كاش ما راني ناسي التليفون. والله. صغير، وراه تليفون صغير. حتى خليته في اللوطة. من بعد روح جيبه. ها. ومن بعد روح جيبه. ولا هما يقعدونا، انا غير هنايا يقعدوني بزاف عليا. خويا مش توريه اربعة من اروح معاه. جاني انا شحال نكره الرمله، نبغى غير piscine والاخر. شوف la place اخويا الله يحفظك. 500 احنا ربعة 500 بقى هذيك هي 200 200 600. حكيمة ما عندكش الصرف نعطيك. لا لا غير parce que هذوك ما تتهلاش فيهم ما يتهلاوش فيك. قالوا البنات مش عارفه وين ما عندهم فين يبدلوا. درنا شوية عند الشط خويا، هلا وين خاوي؟ لا شوية عند الشط عندي دراري. والله معليش ما طاوني بصح. يا please قول يحطنا عند الشط باش نعس دراري. شوفوا البنات ما غاديش نقولكم راسي الزله. المرقه حامية، الرملة حامية. البنات عجبتني الحالة بزاف. شوفوا كاين ما نطيقش نوري كاع الاخر magnifique، يعطوك les chaises بصح الماكلة من عندهم. جبنا des pizzas والله ما على بالي، غادي نقول لكم شحال البيتزا ونقول لكم زعما وعندك وين تبدلي، عندك je sais pas. انا ما غاديش نعوم، خفت على شعري parce que شعري درت البالياج وقال لي des soins، قال لي كوني تواسي، قال لي كنت تدخلي للبحر غادي يخسر. ايا جبت ال bonnet بصح حكيت نلقى راح تروح البقعة هذيك كاع خير. بصح مليح مليح تعومي كيما بغيتي، تعومي à l'aise. الناس كاع راهي بال deux pièces، تقول كاع ماكيش في الجزائر. يا ما نطيقش نوريلكم بزاف. Bien à l'aise، راهم الناس يتعوم à l'aise. Même الحجاب كاين، même الحجاب قليل ما كاينش كاع. ما كاينش بزاف. لا كاين بوركيني، كاين bien sûr خلو الناس تعوم بالبوركيني يا حوج. هذه هي البحر راه مهلك شوية اليوم، راكم تشوفوا البحر مهلك شوية اليوم. حتى نروح من هيتا مع الدراري وحكيم راح يعوم. عاد شنو نوريكم، ها البحر راه مهلك. حكيم تليفونك وراه. دينا deux pizzas، مش عارفه كيفاش داير. My bro هذه ب les anchois. علامة حسين بوم. انا قاعد بنا فيلم خويا. شوف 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 كلهم ارواحوا ارواحوا. مرحبا مرحبا. ورا الدراري راهم يعوموا، tout le monde est là. الدراري راهم تما يعوموا. Bien مطلعين عندكم البنات. هادي اللي بلادي هي الجزائر وعليها وراني حاير، وبغيت نروح لها زاير، ولفك كيف ساهل وفراقك ما قدرت عنه، والفراق كيف سهل وفراق. غادي يجي عاد فارس، غادي يجي عاد. والله ما نسيت. كل بنات عطاونا. This is for free. يا قاد اخويا ها. بسم البنات صاي كملنا من Eden Plage. عجبتني نقية، les familles، الحشمة، يجيبوا لك الماكلة حتى لعندك، الماكلة حتى الماكلة بزاف بنينه. عند هنايا عند واحد هنايا يبيع les pizzas et tout، c'était trop bon. ولادي فرع عجبتهم الحالة، بصح ثاني هما يبغوا البقعة beach parce que فيها les toboggans et tout. بصح حتى ال Eden Plage pour la première fois نروح له بزاف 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 مليحة، surtout les familles les familles les familles les familles. 500,000 حنايا ربعه الدراري باين حنايا نكونوا خلصنا je sais pas شحال. L'essentiel عجبتني الدعوة، propre، الماكلة تجيك حتى لعندك، la sécurité، كلشي. ها ولا ياسين نقلعوا الحكيمي. ها ولا يونس ملي وصل ما خرج حتى لدروك. عميرات الكبيدات، بغيت نوريكم اول هديه جاتني من عند متتبعه ولا اخت. انا قسما بالله pour moi نتوما خيات ما كنتش متتبعات، من مدينة سيك بعثتها لي. انا راكم عارفين ما نقبلش الهدايا من عندكم. Parce que je sais pas، انا contre الهدايا، contre les publicités et tout. ها هي لا بدعية بزاف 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 شابه منا، نقولها merci beaucoup ma chérie، ربي يطول في عمرك ان شاء الله وربي يخليك ليا وربي يخليكم ليا كاملين. هادي بعثتها لي، تعقلوا نهار اللي درت، نهار اللي رحت كليت عند جيوس تاع سيك وعجبتني الماكلة بزاف وقلت غير الحقيقه. Alors هي she said thank you so much لي parce que والله غير قلت غير الحقيقه، واناكم عارفيني خاطيني les publicités et tout. حاجة كي تعجبني بارطاجيها معاكم. ها هي لا بعثت لي هذه البدعية منا، نقولها ربي يطول لي في عمرك ان شاء الله وربي يخليك ليا. راني خارجه نتعشى دروك ورايحه نلبسها وراني خارجه بيها، وان شاء الله بربي راك نلبسها نروح l'ascenseur ان شاء الله ونوريها لكم، parce que ما عنديش مراية هنايا طويله. OK، نموت عليكم. نوريكم كيفاش جاتني البدعية. قالت شنو بنات نور بابا وراكي رايحة، هذا حلي حل. نوريكم غير البدعية بالخفا. ها هي البدعية كيفاش جاتني، حل هي يعتبر هادي. يونس hold it hold it hold it، حبس. Take my ass. شوفوا شحال شابه، شوفوا شحال شابه، شفتوها؟ جاتني شوية مزيره من الربله يا سترت روحي. شفتوا البنات؟ شدها شفتها شحال شابه، لي magnifique. ها هي شابه، elle est magnifique. حبسوا نوريها لكم. حلها شفتوا؟ ها جاتني شابه. شفتوا البنات؟ قولوا لي جميلة سمينه، هذه هي انا شابه. لا Hi جميلة، hi سمينة، سمينه تاع امك. البنات جينا عند هذه مهراجه ولا مرهاجه ولا تاع البلوده، جيت لها العام اللي فات عجبتني رجعت لها. كنا في العيانه. السلام عليكم، ça va؟ ها هو المهراج. شنو هذا؟ انا ولادي. السلام عليكم. مازال ما نجيبوش الروزو تاعنا؟ كيف نجيبوه؟ دون تاتش ياسين جاب لك، شفت كيفاش؟ صحيح. لا الرز شباب. بارك الله فيك. من كارما؟ اسمح لي الاولى حسبت عندي على بالك. قال لي الاخر وهراني والله كان نهضر معاك في عندي. بالك تاع كان قلت لي هذا هو هذا هو ودبل هذا. صحيت. صحيت خويا، merci beaucoup. المهم على بالكم راني كي الشرميطات، اي تخيلوها نتوما البحر كاملين مع البحر، نكره البلاد حاجة اسمها الرملة، وطلعي الرملة، مورا اللي طلعي الرملة تروحي تدخلي دراري تدوشي لهم، مورا تدوشي الشاشة تواسمه، وبعديها تحشك تسيقي وتقعي ذاك الرملة. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله، قالك مو انا بقرا نكره حاجة اسمها الرملة. كي نروح نبغي حاجة نروح اخي piscine هكا الله الله وصاي. بصح فوتنا نهار بزاف الشباب شباب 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 كيما العادة، والله لا يقطع علينا عادة. نكمل معاكم، راني عاقلة اليوم في la voix، قولوا الصح. المهم كيما العادة والله لا يقطع علينا عادة. نكمل لكم la vue تاعي toujours بهذا المنظر بزاف بزاف الشباب. ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم، وبلا ما ننساو بارطاجوا les vidéos تاعي، la chaîne تاعي راكده راكده راكده، بصح معليش الحمد لله بك يا ربي. شوفوا غير تعليقاتكم هذوك الشابين والحلوين اللي vraiment يطلعوا ال moral. نموت عليكم يا البنات، حق الله لا نموت عليكم. شغل تعليق واحد و pour moi c'est الدنيا وما فيها. ربي يخليكم ليا ان شاء الله، ربي يطول في عمركم، تهلاو في رواحكم، تهلاو في عائلاتكم، تهلاو في ولادكم، والديكم 100%، رجالتكم اذا كانوا متهليين فيكم ولا ما كانوش متهليين فيكم شوي شوي. المهم. تهلاو في روحكم، نفسي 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 ثم الاخرون. انا هو هذا هو le système اللي نمشي به. كما قلت لكم، ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم. نبغيكم، نموت عليكم. نخليكم في فيديو اخرى نشوفكم، ما بقاش بزاف في الجزائر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا احلى الاحباب. كانت معكم جميلة اللي تموت عليكم. Bye bye.